السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نبدا معكم لو كور تاع لي نومبر كومبلكس البارتي دي. دونك لا بروميير بارتي غادي نشوفوها هي لي زيكواسيون دو سكوند دوغري دون لونسومبل تاع لي نومبر كومبلكس اللي هي غران سي. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفو معكم لا سو بارتي بتيت ا، غادي نشوفو ليكواسيون زاد كاري ايكال ا افيك ا ان ريال. غنشوف معكم هاد لا بروبريتي هادي، نديرو لها لي زيكزومبل هاد الرومارك هادي، ومن بعد غندوز معكم لا سو بارتي بتيت بي غادي نشوفو فيها ليكواسيون ا زاد كاري بلس بي زد بلس سي تيلكو تما زد ابارتيال سي، وتما عندنا ا و بي اي سي دي ريال تيلكو ا ديفيرون دو زيرو. ومن بعد ان شاء الله غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. هاد لابليكاسيون غنحاول ندير معكم غير لا كيسيون 1 ونشوف الا بقى الوقت في لا فيديو غندير لا كيسيون 2، ما كاينش الوقت غنخلي لكم لا كيسيون 2 او 3 حتى لا فيديو الاخر. دونك نرجعوا لهاد ليكواسيون هادي. دونك نحاول ندير معكم الديمونستراسيون تاع لا بروبريتي. دونك غناخد سوا ان ريال ناخدوه نون نول. علاش؟ لان الا كان ا ايكال زيرو صافي راه باين السوليسيون هو زيرو. مزيان. دونك غنجيو هنا نديرو بروميير كا. هاد الأ ان ريال نون نول في جوج تاع الحالات. غناخدو سي ا ستريكتومون بوزيتيف. دونك اون زاد كاري إيكال أ سي إي سولمون سي. اش غادي ندير؟ غنجيب هاد الأ لهنا غتولي زاد كاري موا أ إيكال زيرو سي إي سولمون سي زاد كاري. إلا رديتو معايا البال هاد الأ راه ستريكتومون بوزيتيف، الأ راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق نكتب هادشي حيت ا ستريكتومون بوزيتيف. داكشي علاش عندي الحق ندير ليه الراسين. انا الراسين كاري تاع ا او كاري راه هي ا، وهاد المو ها هي. مزيان. شنو هي هادي؟ هادي راه ايدونتيتي روماركابل، هي زاد موا الراسين دو ا لو تو فاكتور تاع زاد بلس الراسين دو ا. دونك البرودوي ايكال زيرو. اش كاين هادشي؟ بان زاد موا ا ايكال زيرو و زاد بلس الراسين دو ا ايكال زيرو. مزيان. سي اي سولمون سي زاد ايكال الراسين دو ا و زاد ايكال موا الراسين دو ا. دونك إلا كان اش نقولو هنايا لي سوليسيون دو ليكواسيون زاد كاري ايكال ا دون سي اي هي الراسين دو ا موا الراسين دو ا فوقاش سي لو ريال ا اي ستريكتومون بوزيتيف. دابا غنمشي معكم للكا الثانيه. غناخد الكا ستريكتومون نيجاتيف. دونك on a z carré égale à 1 هذيك الموا رجعتها هي بلس موا، البلس فوا الموا راه هي موا. مزيان. دابا تبعوا معايا. الا كان ا ستريكتومون نيجاتيف كيفاش غيرجع موا ا؟ موا ا غادي يرجع ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دابا كي داير موا ا؟ موا ا راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك عندي الحق ندير ليه الراسين. دونك موا ا راه غيكون كيساوي هي الراسين كاري تاع موا ا لو تو او كاري. تكونش يقول لي شي واحد راك درتي او استاذ موا ا وسط الراسين. ردوا معايا البال، راه ستريكتومون نيجاتيف، دونك ملي غنضربوه في الموا غادي يرجع ستريكتومون بوزيتيف. مزيان.
دابا شنو هي لا فاكتوريزاسيون؟ لا فاكتوريزاسيون تاع زد او كاري. لا فاكتوريزاسيون تاع ا او كاري موان بي او كاري هي هادي، هي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي. هادي هي لا فاكتوريزاسيون دون ار ولا دون سي بجوجهم صحاح. ولكن شنو هي لا فاكتوريزاسيون؟ شنو هي لا فاكتوريزاسيون تاع ا كاري بلس بي او كاري؟ هاد ا كاري بلس بي كاري دون ار راه ما عندهاش فاكتوريزاسيون، ولكن دون سي راه عندها فاكتوريزاسيون. شنو هي الفاكتوريزاسيون تاع ا كاري بلس بي كاري؟ هي ا بلس اي بي لو تو فاكتور تاع ا موان اي بي. هادشي دون سي لونسومبل تاع لي كومبلكس. مزيان. دونك لا فاكتوريزاسيون تاع ا كاري بلس بي كاري راه هي هي ا بلس اي بي لو تو فاكتور تاع ا موان اي بي. دابا هنايا واخا دونك نجي نطبق هادي بطريقه اخرى. واخا نجي نطبق هادي. دابا عندي ا هي زد وعندي بي هي الراسين تاع موا ا. نعاود دابا عندي هنا ا، شنو هي ا عندي في هذه الحاله؟ هي زد. وشنو هي بي عندي في هذه الحاله هنايا؟ دابا بلاصه بي شنو كاين عندي هنا؟ الراسين تاع موا ا. دوك عطاتينا زد الفاكتوريزاسيون تاع هادي بلس اي بي اللي هي الراسين تاع موا ا. لو تو فاكتور تاع زد موان اي الراسين تاع موا ا ايكالا زيرو. دونك عندي البرودوي ايكالا زيرو، دونك هادي ايكالا زيرو و زد موان اي الراسين كاري تاع موا ا ايكالا زيرو. دوك غنلقاو زد هي موان اي الراسين تاع موا ا و زد ايكال هاد الموغات ملي غتولي بليس تولي اي الراسين تاع موا ا. دونك هادو هما لي راسين دون سي تاع هاد ليكواسيون هادي. دونك شنو كتقول لنا لا بروبريتي؟ لي سوليسيون ولا لي راسين ولا لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون زد او كاري ايكال ا هما هادو هي اي الراسين تاع موا ا والراسين الاخر هو موان اي الراسين تاع موا ا، ولكن فوقاش؟ ملي كيكون ا سي لو ريال ا اي ستريكتومون نيجاتيف. نمشيو لي زيكزامبل. دونك ليكزامبل الاولاني اش كيقول لنا؟ لي سوليسيون تاع دونك اون ا زد كاري ايكال 5 فوقاش؟ الا دوكا اش ما نطبق دابا لي بوين الاولاني والثانيه كي داير ا في هذه الحاله ا هو 5. دابا عندي ا هو 5. دوكا شنو هما لي راسين؟ بلا ما نعاود ديمونستراسيون ندير نيشان نطبق لا بروبريتي نيشان. دوكا اش كتعني؟ كتعني بان زد كتساوي الراسين دو ا اللي هي راسين دو 5 و زد كتساوي موان الراسين دو 5. هادو هما لي سوليسيون. بالنسبه لليكزامبل الثاني زد كاري ايكال موان 3 سي سولمون سي الا كان زد ايكال. دوكا شنو هما لي راسين ولا لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون؟ دابا شنو هي عندي ا؟ سمحوا لي لكم. دابا شنو هي ا؟ دابا ا هي موان 3. دابا عندي ا هي موان 3. دونك انا في البوين الاولانيه في البروبريتي ولا في الثانيه كي داير ا هو موان 3 راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك لي سوليسيون هما هادو. دونك زد ايكال اي الراسين كاري تاع موان 3 و زد ايكال موان اي الراسين تاع موان 3. نحاول نسامبليفي شويه هادشي. دوك عطينا زد ايكال اي الراسين تاع 3 و زد ايكال موان اي الراسين تاع 3. هادو هما لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي دون سي. عافاكم هادو راه دون سي. ردوا البال تما راه قالوا لنا لي سوليسيون دون سي. حنا راه خدامين في لونسومبل سي. هاد ليكواسيون زد كاري موان 3 زد كاري ايكال موان 3 دون اغ راه ما عندهاش دي سوليسيون دون اغ، ولكن دون سي راه عندها
دو سوليسيون. نقدر نكتب هنايا دونك لونسومبل دو سوليسيون دون سي، شحال فيها من سوليسيون؟ عندنا جوج اللي هي اي الراسين تاع 3 موا اي الراسين تاع 3، ولكن شوفوا شنو كتبت هنا، راه دون سي. هاد ليكواسيون لونسومبل دو سوليسيون دون ار راه هي لونسومبل فيد، حيت ما يمكنش شي حاجه بوزيتيف تكون ستريكتومون نيجاتيف. مزيان، نمشي معاكم للطروا. on a z carré égale à moins 1. هادي بالنسبه لهادي لونسومبل دو سوليسيون دون ار راه هي لونسومبل فيد، ولكن هنا غنحاول نقلب على لونسومبل دو سوليسيون دون سي. ديما دون سي اي ايكواسيون غيكونوا عندها دي سوليسيون. مزيان، دوك اش غندير هنايا؟ دابا شنو هي عندي في هذه الحاله؟ نرجع لا بروبريتي. شنو هي عندي في هذه الحاله؟ دابا هي موان 1، دابا هي موان 1. دوك غنمشي نطبق لا بروبريتي. اخا هادي راه باين شنو هي الحاجه اللي غندير ليها او كاري وغنلقى موان 1، راه هي اي. دونك بارمي لي سوليسيون راه كاينه اي، وحيت عندي هنا او كاري دونك غتكون اي او مو اي. نديرو بحال ما شفناش هادشي، نمشيو نطبقوا لا بروبريتي. دوك عطينا زاد ايكال شنو؟ الراسين الاولاني هو اي، الراسين كاري تاع موان ا. دابا شنو هي ا؟ هي موان 1 و زد ايكال موان اي سوليسيون الثاني الراسين كاري تاع موان ا. شنو هو ا؟ هو موان 1. دوكا تعطيني الراسين دو ا راه هو. دوكا تعطينا زاد ايكال اي و زاد ايكال موان اي. دونك l'ensemble de solutions dans C تاع هاد ليكواسيون كاينه اي وكاينه موا اي. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح مفهوم. بالنسبه للرومارك خدينا سي هذاك لا الا كان الا درت البال درت درت نون نول. دابا الا كان ايكال 0 دوكا تولي زاد كاري ايكال 0. دوكا شنو هما لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد ليكواسيون سواء دون ار ولا دون سي؟ دونك في هاد الحالة زاد كاري إيكال 0. لونسومبل دو سوليسيون دون ار كتساوي لونسومبل دو سوليسيون دون سي، وبجوجهم كتساوي سانغلوطون 0. عندها حل واحد اللي هو 0. هادشي اللي كتقولنا رومارك. مزيان، بالنسبة لهادشي اللي مكتوب تحت ديك السو بارتي بتيت بي، هادي عطاونا هنايا واحد البولينوم دو دوغري 2 هنا ا زد كاري بلس بي زد بلس. هادي راها نقدروا نعتبروها ترينوم، ولكن دون سي. ترينوم بولينوم دو دوغري 2 اللي هي ترينوم دون سي. داكشي اللي قالوا لنا مونطريو تمايا غادي نقدروا نعتبروا لا فورم كانونيك دون سي. لا فورم كانونيك دون سي نورمالمون علاش عطاونا هادي هنايا؟ باش نديروا لا ديمونستراسيون تاع هاد لا بروبريتي ديالي. نورمالمون هادشي هاديك البدايه تاع قالوا لنا مونطريو ديك لا فورم كانونيك، قالوا لنا مونطريوها باش نستعملوها كديمونستراسيون لهاد لا بروبريتي. انا ما غاديش ندير معكم لا ديمونستراسيون، غندوز معكم نيشان لابليكاسيون. غنمشي ندوز معكم نيشان لابليكاسيون. مزيان، ملي غنحتاج لا بروبريتي غنرجع ليها. مزيان، نمشي نبدا معكم في لا كيسيون الاولانيه. لا ريبونس تاع ديك الكواسيون اللي نسميه ا. دونك شنو غنديرو؟ ريزولفون دون لونسومبل تاع لي كومبلكس. ليكواسيون هي هادي زد او كاري بلس 16 ايكال 0. دونك نقدروا هنا نستعملوا لا بروبريتي، هاد لا بروبريتي الاولانيه هادي، اولا نخدم بها نحاول نفاكتوريزيها. هادي راه هي زد كاري بلس 4 او كاري. دوك غندير هنا اون زد او كاري بلس 16 ايكال 0. واخا نحاول ندير لا فاكتوريزاسيون. دوك عطينا زد كاري بلس 4 او كاري ايكال 0. دونك بويسكو انا خدام دونك سي، دونك هادي غتولي عندها فاكتوريزاسيون اللي هي زد موان اي 4 لو تو فاكتور تاع زد بلس
I4 إيكال à 0. دوكا تعطينا Z moins I4 إيكال à 0 و Z plus I4 إيكال à 0. دوكا تعطينا Z إيكال à I4 ولا 4 و Z إيكال à moins I4. دونك ولا بار سويت ولا شي حاجة بحال هكا. لونسومبل سوليسيون دون سي، هاد لونسومبل شحال فيها من إليمون؟ فيها جوج اللي هي I4 و لوطخ سوليسيون هو موان I4. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نقدر نستعمل هاد لا بروبريتي، غنستعمل البوان الثانيه. علاش؟ لان عندي غنستعمل البوان الثانيه. علاش؟ لان في هاد الحاله غتعطينا زاد كاري إيكالا موان 16. دونك هو موان 16 وغادي تمشي غتلقى غتحسب هادشي، غتلقى هاد لي راسين بانهما هادو. مزيان نمشي معكم ليكواسيون 2. لا ريبونس تسميه بي. Donc résolvons dans l'ensemble تاع لي كومبلكس هاد ليكواسيون هادي z au carré moins 10 z plus 29 égale à 0. دونك هادي شنو هي دي؟ هادي ايكواسيون دو دوغري. دونك اش غندير؟ غنمشي نكالكولي دلتا. قلنا دلتا شنو هي دلتا؟ هي بي كاري موان 4 اس سي. شنو هي بي؟ بي هي موان 10 لو تو او كاري بي كاري موان 4 فوا ا. شنو هي ا؟ هو واحد فوا سي اللي هي 29. وغنمشيو نحسبو هادشي. دونك هادي غتعطينا 100. هنايا نعتبر اش غندير 4 في 30 وفي الاخر نقص 4. 4 في 30 4 في جوج في 30 هي 60 وفي جوج هي 120 وغنقص 4. دوك تعطينا 116. دوك غندير 100 ناقص 116 هي ناقص 16. مزيان. هادي كون كنا خدامين دون غنحبس غنقول راه لونسومبل سوليسيون هي لونسومبل فيد، ولكن حنا راه خدامين دون سي. مزيان غندور هنا ما غنقولش دونك ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. لا تبعوا شنو غنكتب. الور غنكتب ليكواسيون تاعنا زد او كاري موان 10 زد بلس 29 إيكال 0 وغنكتب هنا سي سولمون سي زد إيكال و زد إيكال. دونك هنايا غنمشي الى رديتو البال في لا بروبريتي عندنا 3 تاع لي كا سا ديبون لو سين دو دلتا. دونك عندنا هنا البروميير كا الا كان دلتا ستريكتومون بوزيتيف دونك ماشي هاد الكا اللي عندنا. الا كان دلتا ايكال 0 هي التروازيام كا دونك غنمشي نوتيليزي لا دوزيام كا. الدوزيام كا عندنا ديسكريمينون ستريكتومون نيجاتيف. دونك شنو هما لي سوليسيون؟ هما هادو. دونك نبدا بهادي. دونك غتعطينا موان بي. شنو هي بي عندنا؟ راه هي موان 10. دونك ملي غندير هنا موان بي غتعطينا هي 10. غنضرب هنا في المو غتعطينا هي 10. دونك هي 10 بلس اي اشنو؟ الراسين كاري تاع موان دلتا. في هاد الحاله هادي بعض المرات تقدروا تلقاو شي كتابات ما كيديروش موان دلتا، كيديروا لا فالور ابسولي تاع دلتا. راه في هاد الحاله ملي كيكون دلتا ستريكتومون نيجاتيف راه موان دلتا هي لا فالور ابسولي تاع دلتا. بحال اشنا هي موان دلتا؟ دونك هاد دلتا ملي غنضربوها في الموا غتولي 16 كلشي على 2 شنو هي راه هي 1. هذا هو السوليسيون الاولاني. والسوليسيون الثاني هو غير هنا الا درنا هنا البلس هنا غندير الموا. بمعنى اخر لو كونجوغي تاع هاد لو كونجوغي اشنو هي لوطخ سوليسيون؟ هو لو كونجوغي تاع هذا موان اي الراسين تاع 16 على 2 فوا اللي هي دونك سي اي سولمون سي. دونك غتعطينا هنا 10 بلس اي 4 على 2 و زد ايكال 10 موان اي 4 كلشي على 2. دونك غنديفيزي على 2 غتعطينا البروميير سوليسيون هو 10 sur 2 اللي هي 5 بلس 4 sur 2 اللي هي 2. يمكن هنا تمشي دير واش غدير؟ غتمشي تحدد غير واحد فيهم
وباش تلقى الاخر غتمشي دير لي لو كونجوغي. دونك شنو هو لو كونجوغي تاع هذا؟ راه هو 5 موان اي 2. شنو بقى لي نكتب؟ الوغ لونسومبل دو سوليسيون اي. دونك l'ensemble de solutions dans l'ensemble تاع لي كومبلكس لقينا لي سوليسيون هما هادو 5 بلس اي 2 و لوطخ سوليسيون هو لو كونجوغي تاع هذا اللي هو 5 موان اي 2. كيما هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم لا خوازيام ايكواسيون. نورمالمون غنسميها سي. دونك ريزولفون دون سي شنو هي ليكواسيون؟ هو 3 زد كاري بلس 2 زد بلس 17 إيكال 0. دونك اون دلتا. علاش؟ لان هادي ايكواسيون دو ديكريتور غنمشي نوتيليزي دلتا. من اخرى نحاول نستعمل لا بروبريتي. دونك دلتا شنو هي بي او كاري اللي هي 2 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي 3 فوا سي اللي هي 17. دونك 4 في 3 تعطينا هي 12 فوا 7. وكنهز الكالكولا تعطينا 4 موان 12 فوا 17 إيكال. هي موان 200. هاد موان 200 راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك انا فاش منلقى فاش منلقى في هاد لا بروبريتي هي لا دوزيام كا. غنكتب دونك 3 زد كاري بلس 2 زد بلس 17 إيكال 0 فوقاش سي اي سولمون سي زد إيكال السوليسيون الأولاني و زد إيكال السوليسيون الثاني. نكتب لك باش يبان لكم داكشي مزيان. دونك زد إيكال شنو؟ ها هما لي سوليسيون، ها هما هادو. ها هو السوليسيون الأولاني وهو السوليسيون الثاني. مزيان. دوكا تعطينا نا موان بي. موان بي هي موان 2. مزيان. بلوس اي الراسين تاع شنو؟ تاع موان دلتا. شنو هي موان دلتا؟ دابا عندنا دلتا هي موان 200. دونك ملي غندير لها الموان تعطينا غير 200. كلشي على 2 فوا ا اللي هي 2 فوا 3. هادشي شويه معنكش. المهم نمزح هادشي. عطينا موان 2 موان اي الراسين تاع 200 كلشي على 6. 2 فوا 3 هي 6. دونك نحاولو نسامبليفيو هادشي. واخا نخلي هنا 2 فوا 3 علاش انا محتاجها. دونك عطينا موان 2. شو واحد الرومارك. هادي راه هي شنو؟ راه هي 100 فوا 2. الراسين دو 100 راه هي 10 و الراسين دو 2 هي الراسين دو 2. دونك عطينا بلوس اي 10 الراسين دو 2 كلشي على. واخا نخليوها بحال هكا. كنت زعما نخلي هادي 2 باش نسامبليفي واحد، ولكن واخا نخليو هنا 2 فوا 6 و زد إيكال موان 2 موان اي. كاين واحد المو هنا. اشنو هاد الراسين تاع 200 هي 10 الراسين كاري دو 2 كلشي على 2 فوا 3. غنمشي لهنا وغادي نفاكتوريزي ب2. دوك عطاتينا موان زان بلوس اي هاديك 10 غنفاكتوريزي. دوك غتبقى لنا غير 5 الراسين دو 2 كلشي على 2 فوا 3. دو ميم هنايا غنلقاو بان زد واخا غنفاكتوريزي ب2 غتعطينا هي موان زان موان اي هاديك 10 راه فاكتوريزي ب2 غتبقى لنا 5 الراسين دو 2 كلشي على 2 فوا 3. غتمشي لنا 2 مع 2
غتمشي لنا 2 مع 2. دو غتبقى لنا هي موان 1 بلس اي 5 الراسين دو 2 و زد إيكال شنو موان 1 موان اي 5 الراسين دو 2 ولكن نسيت واحد 3 لو 2 sur 3. إلا رديتو البال لو كونجوغي تاعها راه هو هذا و لو كونجوغي تاع هذا راه هو هذا. دونك اشنو لونسومبل دو سوليسيون دون سي لونسومبل دو سوليسيون فيها جوج تاع لي زيليمون. ها هو ليليمون الاولاني اللي هو موان 1 بلس اي 5 الراسين دو 2 لو 2 sur 3 و لوتر سوليسيون وهو موان 1 موان اي 5 الراسين دو 2 لو 2 sur 3. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. إلا رديتو البال في لا بروبريتي راه كيعطيونا لي سوليسيون و كيعطيونا شنو كيعطيونا لا فاكتوريزاسيون تاع ديك البولينوم. دونك هي الفاكتوريزاسيون سي دلتا ستريكتومون نيجاتيف. الفاكتوريزاسيون سي دلتا ايكال 0 و السوليسيون غيكون عندها سوليسيون واحد. وها هي الفاكتوريزاسيون ملي كيكون دلتا ستريكتومون بوزيتيف. في هاد الحاله راه كنعرفو هادي علاش، لان ملي كيكون دلتا ستريكتومون بوزيتيف راه خفايت خدمنا داكشي لي سوليسيون دون ار هما لي سوليسيون نيت دون سي. مزيان نمشي معكم ليكواسيون 4. نسمي لا سوليسيون دي. دونك هادي ايكواسيون دو دوغري 2 غادي نمشي نستعمل دلتا. دونك قلنا دلتا ايكال شنو ايكال بي او كاري اللي هي موان 3 او كاري، حيت بي هي موان 3 موان 4 فوا ا اللي هي 1 فوا سي اللي هي 3. دونك انا غتعطينا سي 9 موان 12 اللي هي موان 3. الا رديتي البال كاع في لي بروبريتي ديما كطيح لنا الكا الثانيه. الوغ دونك زاد كاري موان 3 زاد بلس 3 كتكون ايكال 0 فوقاش سي سولمون سي. الا كان زد ايكال السوليسيون الاولاني اللي هو هما لي سوليسيون اللي كيكون دلتا ستريكتومون نيجاتيف هي موان بي اللي هي موان بي. شنو هي بي؟ بي هي موان 3 دونك موان بي هي 3 دونك عطاتنا 3 بلس اي الراسين كاري تاع موان دلتا اللي هي 3 كلشي على 2 فوا ا اللي هي 2 فوا 1 اللي هي 2 و زد ايكال 3. غنمشي لهذا غندير لي لو كونجوغ اللي هي موان اي الراسين تاع 3 لو 2 sur 2. دونك نيشان لونسومبل دو سوليسيون. دونك لونسومبل دو سوليسيون دون سي هما هادو لي سوليسيون 3 بلس اي الراسين تاع 3 sur 2 و لوطخ سوليسيون هو لو كونجوغ تاع هذا اللي هي 3 موان اي الراسين تاع 3 2 sur 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا 5 ايكواسيون نسميها به. دونك ريزولفون دونك سي هاد ليكواسيون هادي زاد كاري موان لو تو فاكتور تاع 1 بلس الراسين دو 2 زد بلس الراسين دو 2 ايكال 0. دونك اون دلتا. دلتا هي بي كاري دابا بي هي هادشي كامل وغندير لها او كاري موان 4 فوا اللي هي 1 فوا سي. واخا نمشي بشويه. دونك موان 1 او كاري غتمشي غتبقى لنا هاد موان 1 او كاري راه هي 1 دونك غتمشي غتبقى لنا هادي ايدونتيتي روماركابل اللي هي 1 او كاري اللي هي 1
بلس 2 فوا 1 فوا الراسين دو اللي هي 2 الراسين دو بلس الراسين دو 2 او كار اللي هي 2. هنا غتعطينا موان 4 الراسين دو 2. مزيان. دونك 1 بلس 2 اللي هي 3 وهنا 2 الراسين 2 موان 4 الراسين دو 2 هي موان 2 الراسين دو 2. مزيان. دابا الا رديتو البال هذا واش ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف، شنو غندير؟ نمشي ناخذ الكالكولور ونشوف تقريبا، ولا تقدر تقارن هذه او كاري مع، المهم غنحلو حنا الكالكولور ونشوفوا واش هذا الشيء ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. الراسين دو 2 غادي يخرج لنا ستريكتومون نيجاتيف. دونك خرج لنا هادشي على حسب بحال ما درت والو. علاش؟ لان عطاتك لا فالور اكزاكت. دونك غتمشي تبرك على هاد السي دي، هاد السي كيفالون دي تبرك عليها. دونك هي هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف، هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك ما كاين حتى شي مشكل. غير تبعوا معايا شنو غندير. هادي راها ايدونتيتي روماركابل، هادي راها ايدونتيتي روماركابل. تبعوا معايا شنو غندير. هاد 3 راه هي 2 موان 2 الراسين دو 2. انا موان راسين هادي وهاد 2 غندير هنا بلس 1 باش تولي 3. انا هاد 3 انا فرقتها هي 2 بلس 1. مزيان. وهاد 2 هادي راه هي الراسين دو 2 لو تو او كار موان 2 الراسين دو 2 فوا 1 بلس 1 او كار اللي هي شحال؟ اللي هي الراسين دو 2 موان 1 لو تو او كار. خذوا وقتكم تتفهموها، وقف الفيديو ومن بعد كمل معاه. ماشي. هادشي ستريكتومون بوزيتيف. نكتب هنا دونك زد او كاري موان 1 بلس الراسين 2 دو فاكتور دو زد بلس الراسين دو 2 ايكال 0 فوقاش سي اي سولمون سي. نورمالمون هاد سي سولمون سي خصنا نكتبها قدامها، هنا ما غتكفينيش البلاصه كاش رجعت للصفر. دونك سي سولمون سي زد ايكال موان بي. دابا شنو هي بي عندي؟ بي هي هادشي، ملي غنضرب هنا في الموان غتولي هنا بلس. دونك عطاتينا هي 1 بلس الراسين دو 2. هادو هما لي سوليسيون. موان بي هي بلس الراسين تاع دلتا. دابا هنا ملي غندير ليه الراسين، واخا نمشي غير بشويه، الراسين تاع دلتا بلس 2 على 2 ا. شنو هي ا؟ دابا عندنا ا هي 1. هي الكوفيسيون تاع زد كاري اللي هي 1 و زد ايكال موان بي هي 1 بلس الراسين دو 2. دونك هنا شنو غندير؟ هنا درت بلس الراسين تاع دلتا، هنا غندير موان الراسين دلتا، و دلتا هو الراسين دو 2 موان زا لو تو او كار. كلشي على 2 فوا 1 اللي هي 2. دونك عطاتينا 1 بلس الراسين دو 2. نورمالمون هادي غتعطينا لا فالور ابسولي، ولكن هذا الراسين دو 2 موان زا راه ستريكتومون بوزيتيف. هادي خصكم تكونوا عارفين هادي نورمالمون خصني ندير لا فالور ابسولي. دابا شنو هي اكس عندي في هاد الحاله؟ هي الراسين دو 2 موان زا. هذا الراسين دو 2 راه بوزيتيف، دونك بويسكو اكس بوزيتيف لا فالور ابسولي تاع اكس غتكون هي اكس. دونك عطاتينا بلس الراسين دو 2 موان زا تو سور 2 و زد ايكال عطاتينا 1 بلس الراسين دو 2 موان
هاد لا ديفيرونس، ولكن هاد الموا راه تاع كلشي. دونك خصني ندير لي بارونتيز راسين دو 2 موان زد. ما درتيش لي بارونتيز هنايا وما نشرطيش فاقلك، كلشي مشاو لي سوليسيون. دونك غتعطينا زد ايكال، غتمشي لنا ان معاه، غتعطينا 2 الراسين دو 2 سور 2 و زد ايكال donc 1 plus 1 c'est 2 2 sur 2 ça fait 1. اش غندير؟ غير غنمشي نفيريفي ياك ما غلط، نمشي نفيريفي واش بصح 1 راسين تاع ديك الترينو، غير غنمشي نفيريفي. دونك 1 او كاري موان 1 بلس الراسين دو 2 فوا 1 بلس الراسين دو 2، غير نفيريفي ياك ما غلط في الكالكول ولا شي حاجه. دونك عطاتينا هي 1 موان 1 موان راسين دو 2 بلس الراسين دو 2. دونك هادي مشات. دونك هادشي في الغالب هادشي اللي درنا غيكون صحيح ان شاء الله. نمشي معكم دابا انا مازال مساليتش. دونك غندير هنا دونك لونسومبل سوليسيون دون سي. شحال لقينا من سوليسيون؟ لقينا 2 اللي هما راسين دو 2 و 1. هادي غير فيريفيكاسيون ياك ما غلط، نورمالمون خصني ندير هادشي مكتباش مزيان. نمشي معكم ليكواسيون 6. نحاول الحل نسميه بتيت اف. Donc c'est l'équation z à la puissance 3 moins 8 égale à 0. قبل غادي ندير واحد الرابيل تاع الترينوم ولا تاع لي دونتيتي هادي. à la puissance 3 moins b à la puissance 3. الفاكتوريزاسيون تاع هادي هي a moins b لو تو فاكتور تاع a كاري بلس ab بلس b كاري. يلا كتبعوا كيفاش غادي نستعمل هادي. قلنا z à la puissance 3 moins 8 égale à 0 si et seulement si. عطاتينا z à la puissance 3، هاديك 8 راه هي 2 à la puissance 3. دونك إلا رديتو البال هادشي إيكال 0. دونك هادي راه كتكتب على هاد الشكل. دونك لا فاكتوريزاسيون تاعها هي z موان 2 لو تو فاكتور تاع z او كاري بلس a فوا b اللي هي 2 فوا z بلس b كاري اللي هي 2 او كاري اللي هي 4. هادشي كامل إيكال 0. دونك البرودوي إيكال 0. دونك او موان 1 في هادو إيكال 0. دونك z موان 2 إيكال 0 ou z au carré plus 2z plus 4 égale à 0. دونك حنا لقينا واحد السوليسيون اللي هو 2. دونك z égale à 2 و هادي خصني نمشي نستعمل فيها دلتا. دونك on a دلتا discriminant تاع z au carré plus 2z plus 4 égale هي بي كاري اللي هي 2 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي 1 فوا سي اللي هي 4. دونك عطاتينا 4 موان 16 اللي هي موان 12. دونك هاد موان 12 راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك نكتب هنا دونك زد او كاري بلس 2z plus 4 غتكون égal à 0 si et seulement si. دونك غنمشي نطبق لا دوزيام كا في البروبريتي ملي كيكون دلتا ستريكتومون نيجاتيف. دوك شنو هما لي سوليسيون؟ هي لي سوليسيون هما هادو ولا هما دو زد 1 زد 2. دونك غندير هنا موان بي. شنو هي بي في هاد الحاله؟ بي هي 2. دونك موان بي هي موان 2 مزيان بلس اي الراسين كاري تاع موان دلتا. دابا دلتا هي موان 12. دونك موان دلتا هي 12 كلشي على 2 فوا ا 2 فوا 1 اللي هي 2 و زد ايكال. دونك كيفاش غنلقى شنو كيمثل هذا؟ هو قلنا هو لو كونجوغي تاع هذا. دونك غير بلاصتي بلس اي غندير موان اي،
ولكن الا غلطتي في هذا ودرتي لو كونجوغي دونك غلطتي في هذا، داك لو كونجوغي غيكون صحيح، ولكن غيكونوا لي سوليسيون غالطين بجوج. علاش؟ لانك غلطتي في هذا. هاد الراسين 12 هادي راه هي 4 فوا 3 دوكا تعطينا 2 الراسين تاع 3 دونك بلوس اي 2 الراسين تاع 3 لو تو سور 2. دونك نورمالمون غنمشي نفاكتوريزي هنا ب2 وغنختزل بها. دو إلا اختزلت تبقى لنا موانزة بلوس إي الراسين تاع 3 و زاد إيكال موانزة. علاش موانزة؟ لأن راه سامبليفيت بها موان إي الراسين تاع 3. هادو هما لي سوليسيون. ونكتب هنايا دونك لونسومبل دو سوليسيون دون سي هما موانزة بلوس إي الراسين تاع 3 و لوطخ سوليسيون هو لو كونجوغي تاع هذا اللي هو موانزة موان إي الراسين كاري تاع 3. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 2 و لا كيسيون 3، وفي لا فيديو اللي تابع ان شاء الله نحاول نخدم معكم هاد لا بروبريتي هادي، ومن بعد ان شاء الله غادي نبدا معكم في لا دوزيام بارتي اللي هي نوتاسيون اكسبونونسيال دان نومبر كومبلكس نون نول. الله يعاونكم وطلعوا في راسكم.